مساء الخير ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم راح ندخلوا بروغرام تاع دوزيام تريمستر سيتادير لو بروجي 2 اللي هو لو تكست ارغومونتاتيف. توجور جميع شعب كيما حنا شفنا بروميير تريمستر لو تكست هيستوريك النص التاريخي. اليوم راح ندخلوا لو تكست ارغومونتاتيف. واش نشوفوا لي فيزي، نشوفوا لي زوتور كيفاش يكونوا، نشوفوا لي تام على واش يهضر، نشوفوا ثاني لا ستركتور المنهجيه تاع لو تكست اللي هي سي تري امبورطونط ماشي كيما لو تكست هيستوريك. ونشوفوا تاني لو فوكابولير تاعو الكلمات تاعو، عندي لاكور لو ديزاكور، عندي لوبينيون. بريف راح نشوفوا اليوم هاد الشيء كامل في هاد لا فيديو، دونك تبعوا معايا. لهنايا لو تكست ارغومونتاتيف. كي نقول ارغومونتاتيف واش راني حنسمع؟ راني حنسمع لي زارغومون. وشنو لي زارغومون؟ ارغومون. وشنو هما لي زارغومون؟ جي في لو اس باسكو قلت لي زارغومون. ارغومون سي الحجج. معناتها لهنايا كي نقول تكست ارغومونتاتيف معناتها النص الحجاجي ولا الحجاجي. انا كي نقول نص حجاجي واش عندي حجج. هاد الحجج كيفاش رايحين يكونوا؟ بور والكونتر. لا ميم شوز كيما المقاله الجدليه تاع فيلوزوفي تاع فلسفه. سي بريسك لا ميم شوز، ماشي بريسك، سي لا ميم شوز تكست ارغومونتاتيف. لهنايا كي نقول لي زارغومون معناتها الحجج. حطوهم بيان في راسكم. كي نقول حجج واش نقول بور ونقول الكونتر. معناتها راني مع وراني ضد. معناتها لي زارغومون كيفاش يكونوا؟ راني حنخرج دو بوزيسيون. معناتها عندي بور وعندي الكونتر. شوفوا هاد الكلمات كامل كيما مداري كيما معايا ورقه ستيلو اكتب هاد لي موكلي هادوما. دونك لو تكست ارغومونتاتيف واش فيه دي زارغومون. هاد لي زارغومون كيفاش يكونوا بور ويكونوا كونتر. هذه حاجه الاولى. من بعد واش نشوف لي تيب تاع لو تكست ارغومونتاتيف. شحال عندي 3. الاولاني سي لو ديبا ديدي، وهو اللي يطيح بزاف في الباك. دوزيام واش عندي لو بليدويي. تروازيام واش عندي لو ريكيزيتوار. نعاود لو تكست ارغومونتاتيف او رايح يجي على 3. الاولاني سي لو ديبا ديدي، دوزيام سي لو بليدويي، لو تروازيام سي لو ريكيزيتوار. نعاود نفهم. لو ديبا ديدي معناتها نقاش، اون ديسكوسيون، اون بوليميك، اون كونتروفيرس. لو ديبا ديدي او رايح يكون لي زارغومون يكونوا عندي تاع البور وتاع الكونتر. نعاود le débat d'idées c'est quoi? C'est un texte argumentatif. Le texte argumentatif واش قلنا فيه des arguments. هاد les arguments كيفاش يكونوا pour ou يكونوا contre. أنا في le débat d'idées je vais trouver les deux arguments. يكونوا عندي pour ويكونوا عندي contre. نعاود وشنو débat d'idées؟ c'est نقاش، une discussion, une polémique, une controverse. Par exemple كيما un journaliste il invite deux personnes يكونوا opposants. وشنو معناتها opposant؟ هادو opposant c'est un mot clé تاني في texte argumentatif. معناتها يكونوا ضد. Par exemple تاع الأحزاب، واحد يكون حزب تاع الحكومة، واحد حزب تاع مع الشعب هكذا. Par exemple لو جورناليست واش يبدلهم ان تيم يهضروا على ان سوجي، واحد يكون بور واحد يكون كونتر هذاك لو سوجي. دونك هذا سي كوا؟ سي لو ديبا ديدي. من بعد واش عندي لو بليدويي. سي ان تكست ارغومونتاتيف فيه لي زارغومون، مي هاد لي زارغومون ما عنديش البور والكونتر، عندي البور برك. ماشي كيما ديبا ديدي نصيب البور ونصيب الكونتر. انا في بليدويي واش نصيب غير لو بور. معناتها وشنو عندي اون سول تيز انتي تيز. من بعد نشوفوهم. لو ريكيزيتوار بينا سي لو كونترير تاع لو بليدويي. واش نصيب لو كونتر، نصيب غير لي زارغومون كونتر. نعاود نفهمكم من الديبو. باغ اكزومبل عندي ان تيم ان سوجي لو كوفر فو. نقدر نهضر نقول êtes-vous pour ou contre le couvre-feu. لهنا واش راني ندير ان ديبا ديدي. معناتها كاين جماعه يقولوا لي رانا بور، كاين جماعه يقولوا لي رانا كونتر. انايا نكتب لو تكست تاعي. كي نكتب لو تكست تاعي معناتها نجيب لي زارغومون اللي راهم بور ونجيب لي زارغومون اللي راهم كونتر. من بعد نمد لي زارغومون تاعي. لهنا واش راني
نعاود راني ديبا ديدي. نحب نكتب انا جو سوي بور لو كوفر فو باغ اكزومبل. نحب نكتب ان تكست ارغومونتاتيف نجيب غير لي زارغومون اللي راهم بور، معناتها نجيب لي زارغومون تاع الجماعه اللي راهي بور، وانا راني بور معناتها راني بليدوايي. وعلاش راني رايحه نجيب غير لي زارغومون غير لا تيز تاع بور باش انا نهضر نمد لارغومون تاعي اللي يكون بور. مي باغ اكزومبل انا راني contre le couvre-feu وراني حابه نكتب غير لي زارغومون اللي راهم كونتر. دونك لهنايا واش راني حنكتب ان تكست ارغومونتاتيف كيفاش يكون ريكيزيتوار. معناتها كي يكون ريكيزيتوار راني حنجيب غير تاع جماعه اللي راهي كونتر ونمد لوبينيون تاعي ونمد لارغومون تاعي اللي راهو كونتر. نعاود ديبا ديدي معناتها كوفر-فو نجيب لي راهم بور ونجيب لي راهم كونتر. بليدوايي غير بور، الريكيزيتوار غير الكونتر اللي راهم كونتر لو كوفر-فو. تفكروا حاجه بليدوايي سي لافوكا المحامي. المحامي واش يدير؟ يحامي il défend. donc quand il défend c'est un plaidoyer, il plaide المحامي. donc تفكروا لهنا on sait jamais تتلف لكم. donc plaidoyer عندي لو بي le pour هكذا. réquisitoire c'est le procureur le procureur تاع المحكمه. فوالا ما نعرفهاش بالعربيه لا فيريتي. دونك لهنايا لو ريكيزيتوار سي اللي يجي كونتر هذاك البنادم. فوالا دونك لهنايا جيسبر كو فوز افي كومبري. دونك نعاود لو تكست ارغومونتاتيف يقسم على ثلاثه. عندي لو ديبا ديدي لو بليدويي اي لو ريكيزيتوار. لهنا انا شفنا لي تيب. دوك واش نروحو نشوفو لي فيزي. انايا لي فيزي كيما لو تكست هيستوريك. شفنا لا فيزي الاولانيه هي الي انفورماتيف باسكو في لو تكست هيستوريك يمد لي معلومات دونك الي انفورماتيف. من بعد عندي لي سو فيزي كيما رونتر اوماج كوميموري دينونسي ديفوالي اون فيريتي تيمواني اناليزي. دونك هادوما سيتي في لو تكست هيستوريك. في لو تكست ارغومونتاتيف عندي دي فيزي. لي فيزي كومونيكاتيف الاولى كيما شفنا في التكست هيستوريك الاولى الكبيره كامل اللي جميع تكست هيستوريك عنده اون فيزي هي انفورماتيف. معناتها انايا في لو تكست ارغومونتاتيف كيفاش تكون لا فيزي؟ تكون ارغومونتاتيف. لهنايا وعلاش كتبت لو اف؟ باسكو لو تكست il est masculin. لهنايا وعلاش كتبت لو في او؟ parce que viser عندي une visée c'est un mot féminin. على بها قلت argumentative. لهنايا وعلاش argumentative؟ تفكروا انا لا فيزي واش قلت لكم؟ سي النيه. انا لهنايا كي نكتب ان تكست ارغومونتاتيف وشنو النيه تاعي؟ سي كوا؟ سي دوني دي زارغومون. انا في تكست هيستوريك واش مديت؟ جي دوني دي انفورماسيون، مدت معلومات على بها عندي لا فيزي لي انفورماتيف. انا في لو تكست ارغومونتاتيف واش راني نمد؟ راني نمد دي زارغومون حجج. دونك لا فيزي تاعي سي كوا؟ لي انا نكتب ان تكست argumentatif. لا ما فيزي الي argumentative. هذه الاولى. من بعد عندي دي سو فيزي. عندي زوج. واش عندي؟ عندي persuader وعندي convaincre. وشنو معناتها convaincre؟ نبدا convaincre لهنايا معناتها نقنع، وبيرسوادي تاني معناتها نقنع. بصح ماشي كيف. انا جميع تكست ارغومونتاتيف لا فيزي تكون ارغومونتاتيف. لا دوزيام فيزي سي كونفانكر معناتها نقنع. انا باينه. دونك لهنايا باغ اكزومبل كيما ناخذوا ليكزومبل تاع لو كوفر فو. êtes-vous pour ou contre le couvre-feu؟ انا راني بور، نتوما باغ اكزومبل راكم كونتر. انا جو في تو باش وشنو؟ باش je suis en train de convaincre. ندير كلش باش نقنعكم نتوما اللي راكم كونتر، ونتوما تاني vous essayez de me convaincre. تسيي وشنو؟ تقنعوني. هذا هو النقاش، هذا هو لو ديبا ديدي، هذا هو لو تكست ارغومونتاتيف. معناتها جميع تكست عندي convaincre. مي persuader قلت لكم سي convaincre aussi نقنع، بصح نقنع بلي سنتيمون، المشاعر، العاطفه. باغ اكزومبل تجي وحده هكذا باغ اكزومبل سلمى استاذه تاع الفيزيك اللي تعرفوها كامل، تجي هكذا تقول لي ريما انا راني بور الكوفر فو وانا راني كونتر الكوفر فو. انا نمد لها ارغومون، هي تمد لي ارغومون هكذا. من بعد
انا سلمى راسها يابس باغ اكزومبل قد ما سييت نقنعها جي اسيي دو لا كونفانكر ما قدرتش باغ اكزومبل سلمى عندها بنتها هكذا راهي بعيد عليها وتمرض في الليل باغ اكزومبل لهنايا انا واش نروح سييت مديت لها دي زارغومون من بعد سلمى كيما قلت لكم راسها يابس دخلت بنتها واش نقولها سلمى ايماجينتي في الليل راكي بعيده على بنتك وما تقدريش تروح وبنتك تمرض ولا جو سي با ما تقدريش تروحي لعندها لهنايا واش راني استعملت العاطفه دونك جي ايسيي دو فير كوا دو بيرسوادي شكون سلمى انا سلمى غير قلنا راسها يابس غير هضرت لها على بنتها ولا على يماها باغ اكزومبل اللي راهي في الدار هي ما قدرتش باسكو الكوفغو فو هي بعيده عليها ايتو دونك لهنايا غير استعملت هذه العاطفه لي سنتيمون لهنايا دونك اوتوماتيكمون سلمى وشنو اي حد تكون معايا تقول لي وي ريما سي بون جو سوي كونتر لو كوفغو فو دونك نعاود لي فيزي لي ارغومونطاتيف هذه باينه سي بون انايا وشنو نسيي نمد دي زارغومون فهمتوها من بعد عندي اونتر كونفانكر وعندي بيرسوادي كونفانكر كامل لي تكست راهم كونفانكر معناتها نقنع بيرسوادي ارغومون واحد جينيرالمون يكونوا هما الاخرين عندي ارغومون واحد يستعمل لي العاطفه دونك وشنو الى اسيي دو بيرسوادي لهنايا انا شفنا لي تيب شفنا لي فيزي كامل واش بقى لي نشوف لهنايا لي زوتور لهنا نيمبورت كيل بيرسون تقدر تكتب لي ان تكست ارغومونطاتيف ماشي كيما لو تكست هيستوريك واش قلنا لو تكست هيستوريك قلنا l'historien après شفنا لو جورناليست شفنا لو témoin من بعد قلنا جميع واحد فينا يقدر يكتب ان تكست هيستوريك لو تكست ارغومونطاتيف ما عندوش ان اوتور هكذا بريسي معناتها نقولوا ان ميدسان هو اللي يكتب لي نو يقدر يكتب لي ان ميدسان ان ساينتيفيك ان بروفيسور ان جورناليست عندي بلوزيور كامل فينا نقدروا نكتبوا ان تكست ارغومونطاتيف دونك بارابور لي زوتور في لو تكست ارغومونطاتيف ما كاش قاعده هكذا تقول لك كيما باغ اكزومبل لو تكست هيستوريك ليستوريان هو اللي يكتب لي ان تكست هيستوريك نو لهنايا جميع فينا يقدر واحد فينا بلوتو يقدر يكتب ان تكست ارغومونطاتيف لهنا اوني بيان داكور من بعد واش نروحو نشوفو لا ستركتور المنهجيه تاع لو تكست ارغومونطاتيف انايا لهنا كيفاش هذه لا ستركتور انا في ان تكست واش عندي l'introduction عندي le développement وعندي la conclusion مقدمة عرض خاتمة أنا لهنايا في l'introduction واش عندي la présentation du thème نكملوا فيها في الكوفغ انا لهنا في الانترودكسيون واش نروح نصيب اون بريزونطاسيون ولا لا ديفينيسيون تعريف كامل تاع لو تيم تاعي لو تيم وشنو هو سي لو كوفغ فو دونك انا لهنا في الانترودكسيون واش نصيب سوا ديفينيسيون سوا اون بريزونطاسيون تاع لو كوفغ فو اللي هو لو تيم بلس لا بروبليماتيك وشنو لا بروبليماتيك سي المشكله طرح المشكله ولا الاشكاليه كيما في الفيلو نورمال سي لا ميم شوز معناتها هذه لا بروبليماتيك نقول لكم عليها تقدروا تصيبوها تقدروا ما تصيبوهاش انا لهنا واش راني ندير لكم شغل لو فري تكست ارغومونطاتيف كيفاش يجي مي من بعد شاك اوتور كيفاش يكون كاين اللي يحب يكتب بروبليماتيك كاين اللي ما يحبش يكتب بروبليماتيك وكاين تاني ان تكست اللي فيه غير لي بروبليماتيك كيكون ان تيم باين فيه غير لي بروبليماتيك وهذا لو تكست اللي فيه غير بروبليماتيك راني حنخدمو معاكم كوم كونت روندو نخدموه في لا بروجين فيديو ان شاء الله نديرو لو كونت روندو تاع لو تكست ارغومونطاتيف اللي راح يدخل في راسكم جو سي تري بيان هاد لو تكست هدايا اللي خيرتو او رايح يكون فيه لانترودكسيون غير بروبليماتيك هكذا باش كل تكست كيفاش رايح يكون مي لا ستركتور صحيحه هي تصيبوا لا بريزونطاسيون دو تيم وتصيبوا لا بروبليماتيك هذه لانترودكسيون من بعد لو ديفلوبمون معناتها العرض او رايح يتقسم على 3 كي يتقسم على 3 لهنايا واش عندي لا بروميير بارتي واش فيها لا تيز كيفاش راح تكون فيها les arguments illustrés par des exemples
وشنو معناتها illustré par des exemples. L'illustration كاين des textes argumentatifs اللي فيهم des audios شغل عفسه نسمعها ولا فيهم des vidéos ولا فيهم des schémas فيهم كاين plusieurs illustrations. مي انا في لو تكست argumentatif تاعكم تاع الباك اللي يطيح في الباك ما مش راح يجيبوا لكم فيديو ولا واش يجيبوا لكم des exemples. معناتها انا عندي لا تيز واش فيها argument. هاد لي زارغومون هادوما 3 4 ولا فيهم des exemples ou exemples نقدر par exemple عندي 4 arguments نصيب 2 exemples نصيب un seul exemple. ça ne veut pas dire حجة مع مثال non. لهنايا كيما قلت لكم كل auteur كيفاش هو حب يكتب لو تكست تاعو. من بعد واش عندي لا ترانزيسيون. عندي la transition. وشنو la transition؟ c'est المرحلة الانتقالية. المرحلة اللي هنا la transition راكم راح نصيبوا فيها مي فيها en revanche فيها pourtant فيها néanmoins. لهنا عندي plusieurs mots اللي يبينوا لي la transition. وشنو معناتها؟ أنا لهنا راني في la thèse. la thèse هذه من بعد ندير لكم l'antithèse دقيقة باش تفهموا خير. l'antithèse تاني فيها argument وفيها exemple. نكملوا حنا في لو كوفر-فو. باغ اكزومبل لهنايا راني بور لو كوفر-فو، راني نمد لا تيست اللي راهم بور، لي زارغومون اللي راهم بور. من بعد انا لهنا فاش راني في ديبا ديدي واش قلنا عندي البور وعندي الكونتر. دونك لهنايا كي راني نمد لو بور من بعد راني رايح نزيد نمد لو كونتر. دونك لهنا اللي نمد اللي راهم كونتر. دونك فاش شغل ندير اون بوتيت بريزونطاسيون جو بونس في الفيلو يعيطوا لها النقد ولا. دونك لهنا في لا ترانزيسيون هذه المرحله الانتقاليه زعما لهنا راني بور من بعد واش نقولهم مي pourtant il y a des inconvénients ou là il y a ceux qui sont contre ونبدا نحط les arguments تاع l'antithèse. هذه la transition تقدر تجيني في كلمه هكذا مي pourtant en revanche néanmoins ولا تجيني في جمله. tout dépend l'auteur. l'essentiel la transition هذه تكون لهنايا هذه نعاود c'est une phrase ولا un mot ولا اللي يبين لي كو راني في الديبا معناتها راني حنمد لي راهم لي زوبوزون اللي راهم كونتر تاع لا تيز. لهنايا لانتيتيز سي اللي راهم كونتر ولا اللي راهم بور معناتها توجور نمد لي زارغومون ونمد لي زيكزامبل. من بعد واش نروح لهنا لا كونكلوزيون. لا كونكلوزيون سي الخاتمه. واش نصيب لو بوين دو فيو de qui de l'auteur. هنا اللي لازم تبعوني مليح. هنا point de vue de l'auteur معناتها الرأي تاع الكاتب. أنا لهنا تبعوني. لهنا كاين بزاف اللي يقول لا تيز معناتها بور، لونتيتيز معناتها كونتر. ردوا بالكم تحطوا هذه في راسكم. سي فو. أنا لهنايا أنا قال لي اسكو vous êtes pour ou contre le couvre-feu. معناتها êtes-vous pour ou contre le couvre-feu. انا لو كان راني بور معناتها لو بوين دو فيو تاعي يكون بور، معناتها لونتيتيز تكون بور، معناتها لا تيز تكون كونتر. نعاود انا كي نكتب ان تكست باغ اكزومبل يقولوا لي êtes-vous pour ou contre le couvre-feu. نكتب ان ديبا ديدي. انا الرأي تاعي وشنو جو سوي بور لو كوفر-فو. معناتها نروح نجيب لي زارغومون اللي راهم بور ولي زارغومون اللي راهم كونتر ونحطهم. كيفاش نحطهم؟ ماشي نحط هكذاك برك نو، ياك انايا نقسم. انا راني بور معناتها لو بوين دو فيو تاعي راهو هنا في الخاتمه راهو بور، معناتها لا تيز تكون كونتر، لونتيتيز تكون بور. دائما لانتيتيز تكون كيما لو بوين دو فيو دو لوتور. ولا زعما انا راني كونتر لو كوفر-فو. دونك لو بوين دو فيو تاعي الراي تاعي واش رايح يكون؟ لارغومون تاعي الحجه تاعي كش رايحه تكون كونتر. دونك لانتيتيز رايحه تكون كونتر، لهنايا لا تيز رايحه تكون بور. معناتها دائما لانتيتيز ولا تيز رايحين يتبعوا شنو على حساب لو بوين دو فيو دو لوتور. دونك لهنايا ça ne veut pas dire نعاود كو لا تيز معناتها بور لانتيتيز كونتر. نو، هادو ردوا بالكم عليها. كي نقولوا ردوا بالكم نتوما فهموا على وعلاش راني نهضر هكذا. دونك لو بوين دو فيو يكون دائما بور ولا كونتر. لانتيتيز تكون دائما على حساب لو بوين دو فيو دو لوتور. لهنايا اون سي جامي سقسيوكم يقولوا لكم كالي لو بوين دو فيو دو لوتور، نتوما تكونوا واش تقولوا راهو بور ولا راهو كونتر. باش تكونفيرميو
روحوا شوفوا l'antithèse ولا l'antithèse راهي pour معناتها l'auteur راهو pour c'est ok ولا شفتوا l'antithèse que راهي pour وانتوما فهمتوا que l'auteur راهو contre لهنا لازم تعاودوا تقراو علاش باسكو l'antithèse دائما تبع l'argument ولا le point de vue ولا l'opinion تاع l'auteur وعلاش انا راني نكتب جبت البور جبت الكونتر انا راني كونتر وعلاش الكونتر نخليها هي في لونتيتيز باش نختم بالكونتر تاعي هكذا باش يجينا ان تكست بزاف شباب دونك هذه لا ستركتور هذه تاع لو ديبا ديدي قلنا نقاش عندي لو بور وعندي لو كونتر دونك كي نروح نهضر غير على لو بور معناتها بليدوايي معناتها عندي اون سول تيز دونك لهنايا ما عنديش لا ترانزيسيون ما عنديش لونتيتيز كي نكون بور كي نكون plaidoyer عندي انا يقول لي êtes-vous pour le couvre-feu oui je suis pour le couvre-feu donc le point de vue تاعي راهو pour نحب نهضر غير على البور نجيب غير لي زارغومون تاع جماعه لهم pour دونك عندي تيز وحده اللي هي راهي pour من بعد لو كان ران قالوا لي êtes-vous contre le couvre-feu نقول لهم oui je suis contre le couvre-feu دونك واش راني حنكتب راني حنكتب ان ريكيزيتوار دونك لوبينيون تاعي يكون contre دونك لا تيز تاعي تكون contre ولهنايا ما عنديش ترانزيسيون ما عنديش انتيتيز لهنا ترانزيسيون انتيتيز غير في ديبا ديدي في بليدوايي وفي الريكيزيتوار عندي اون سول تيز بليدوايي تكون pour كيما لوبينيون تاع لوتور ريكيزيتوار تكون contre كيما لوبينيون دو لوتور هذه لازم تفهموا بيان لا ستركتور وعلاش هذه راح نسحقوها بزاف في لي كيسيون في لا كومبريهنسيون تاع التكست يجيكم تكست ساهل نتوما هكذا لا تخيروا لو تكست ارغومونطاتيف ديروا هذا الشيما وروحوا شوفوا اسكو راهو بور اسكو وعلاش باسكو راح نسحقوه فاش في لو كونت روندو تاني دونك لا بروشين فيديو كونت اون فرا لو كونت روندو راكم رايحين تشوفوا كان راح نديروا هذا لو شيما اون بليس il est facile او راح يعاونكم تاني للفهم لا كومبريهنسيون تاع لو تكست لي كيسيون وي تو دونك فوالا لهنايا واش راني حادوق نمد لكم بعد ما شفنا لا ستركتور تاع لو تكست ارغومونطاتيف on va voir quelques mots clés les تحققهم بزاف لو تكست ارغومونطاتيف et ça va être très facile كيما l'accord le désaccord شوفوا معايا لهنايا عندي درت لكم ان بوتي شيما بزاف شباب بزاف هايله راكم راح تفهموا سوبر بيان لي ديروا لي زارغومون باغ اكزومبل نعاودو نوليو تاع لو كوفر فو عندي لهنايا اللي راهم بور اللي راهم كونتر جماعه اللي راهي بور جماعه اللي راهي كونتر كيفاش نعيطوا لها هذه الجماعه اللي راهي بور هاد الجماعه اللي راهي كونتر نعيطوا لهم لي زانترفونون ولا نعيط لهم لي ديباتور ça vient de débat ولا لي participants au débat donc لهنايا نعاود intervenant débatteur participant au débat c'est des synonymes معناتها الجماعه اللي راهي pour ils font quoi ils interviennent معناتها c'est des intervenants ولا ils participent معناتها c'est des participants au débat معناتها c'est des débatteurs وعلاش parce qu'ils font un débat دونك لهنايا هادوما سي جامي طيحوا هاد لي مو هادوما وعلاش درتها هاديه اون سي جامي طيحوا بدي مو كيما هادوما سي دي مو كلي سي لو فوكابولير تاع لو تكست ارغومونطاتيف دونك اون سي جامي طيحوا بهم ماشي تقولوا شنو معناتها انترفونون شنو ديباتور شنو دونك لهنا راكم تعلموهم دونك اوتوماتيكمون ولا يطيحوا لكم ça va être très compréhensif دونك لهنايا هاد لي انترفونون ديباتور بارتيسيبون ils font quoi ils argumentent معناتها يمدوا حجج ولا ils discutent قلت لكم c'est une débat d'idées c'est quoi c'est une discussion نقاش دونك ils discutent ولا ils débattent لهنايا ils font quoi تاني quand ils argumentent ils font quoi ils soutiennent ou là ils contestent شوفوا soutiennent ou contestent c'est des mots opposés لهنايا نعاود les intervenants par exemple ils font quoi ils argumentent quand ils argumentent pourquoi ils argumentent parce qu'ils soutiennent ou là ils contestent ou là ils soutiennent quoi une thèse ريما وشنو معناتها دوك تشوفوا ils soutiennent لهنايا ils soutiennent معناتهم يدافعوا ils contestent راهم contre انا الجماعه اللي راهي منا اللي راهي pour ils font quoi ils argumentent وعلاش ils argumentent parce que ils soutiennent راهم يدافعوا وشنو يدافعوا عليه من على une thèse وشنو هي هاد لا thèse c'est pour le couvre-feu جماعة اللي راهي منا اللي راهي contre ils font quoi ils discutent ils argumentent ils débattent pourquoi parce qu'ils contestent quoi
une thèse. Ou شنو هاد la thèse, c'est contre le couvre-feu. Conteste, معناتها ضد هكذا. Je sais, c'est soutien, c'est يدافع, c'est il défend, défendra. Donc là, soutien, défendre, c'est des synonymes. Conteste, le synonyme تاعها c'est réfuter ou la rejeter. Il rejette. شغل كلي يرميو هكذا, il rejette. نعاود. Soutien, c'est le contraire تاع contester. Soutien ou défendre يجيو مع من مع le pour. Conteste, réfuter ou rejeter يجيو مع le contre. Voilà, j'espère que vous avez compris le petit schéma. Donc nous ندير لكم un tableau où je fais le pour et le contre تاع les personnes. معناتها نعاود لهنايا نعاودو نهضروا على les personnes اللي يكونوا pour, اللي يكونوا contre, نهضروا على les arguments كيفاش يكونوا, كيفاش نعيطوا لهم, كيفاش نهضروهم, ou les verbes d'opinion اللي راهم pour ou اللي راهم contre. شوفوا معايا هاد لو تابلو, عندي جهه تاع البور وعندي جهه تاع الكونتر. لهنايا لي زيدي عندي افونتاج بيانفي سي لاكور. معناتها لهنايا كيما نقولوا سلبيات والايجابيات. عندي العكس تاعو كونتر سي لي انكونفينيون وعندي لو ديزاكور. لهنا بور لي بيرسون هادوك جماعه هادوك كيما شفنا تاع لي بارتيسيبون لي انترفونون كامل. مي اللي هيك شفنا من قبل شفنا لي بين زوج. دونك لهنايا نشوفوا جماعه لي فريمون لي راهي بور كيفاش نعيط لها. نعيط لهم لي ديفونسور, لي بارتيزان, لي زادبت اي لي بروتاغونيست. لهنا كيما نقول ديفونسور كاين بزاف اللي يقول لي ريما ديفونسور راهو بور. كي نقول لكم الكونتر ردوا بالكم تقولوا اتاكون تاع الفوتبول. Ça n'a rien à voir. لهنايا défenseurs, لهنا واش عندي c'est les détracteurs, les adversaires et les antagonistes. هادو concernant les personnes. Concernant les verbes d'opinion c'est الافعال تاع الرأي. لهنا واش عندي affirmer, estimer, croire, penser, soutenir, trouver etc. عندي بزاف. لهنا c'est par rapport le pour. Par rapport le contre واش عندي objecter, protester, reprocher, contester, rétorquer ou عندي بزاف تاني. دونك لهنايا جي في غير مديت لكم غير ليسونسيال اللي يطيحوا بزاف, اللي تصيبوهم بزاف, اللي تستعملوهم بزاف. Donc voilà, on a fini pour aujourd'hui. J'espère que vous avez compris. J'espère que عجبكم الحال. Je sais que ça fait longtemps ما بنتش, مي كيما قلت لكم وعدتكم ما نخليكمش حتى الدقيقة الأخيرة بإذن الله. J'espère que vous avez compris. نعاودها اللي ما فهمش ولا يخلي لي ان كومونتير بلا كيسيون اللي ما فهمهاش ولا لو بوين اللي ما فهموش, ونبعث لكم comme avec un énorme plaisir. Pour la prochaine vidéo, on va faire le compte rendu à le texte argumentatif. Prenez soin de vous et à très bientôt, Inch'Allah.